اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. غنشارك معكم هاد الصباح واحد الساعة ونص من الصباح ديالي. الصراحة انا دائما كنأكد على الفياق بكري بالذهب نشري. الصراحة كتقضي بزاف ديال الاشغال. هذه للامانة عاد يلاه 8 الصباح كي كيخرجوا هما. انا ملي كنطيب شي مرات البنات كنطيب على يومين، كنتغداو وكنخلي واحد الصبه في الثلاجة. اليوم كنزيد عليها غير les pâtes ولا salade ولا زعلوك ولا فريت ولا اللي كان. المهم 8 راني جامعه الدار وبصراحة ومقاده، لان كان عندي حفظ القران، خصني نجلس بكري باش نحفظ. صافي شوية ديال التاويل، قاديت هاد القريعات، عمرتهم باتاي، عمرت بديك les capsules، عمرت بالكافي. كيعجبوني هكاك متيولين مقادين، شوية ديال التاويل بهذا المعنى. وصافي دابا هنا شنو جيت ن partager معكم، واحد الكيك كنت déjà منزلها عندي في القناة، معروف ديال التمر. والكيك كيصلح اكثرية في الجو ديال البرد، بالقرفه والزنجبيل او السكينجبير poudre والكركاع او اللوز والتمر هذا. وعاوتاني كاين واحد عاوتاني كنت partagé تو معكم في القناة، كيمشي ياغورت وفيه معلقه ديال القهوة سريعة الذوبان. انا شنو درت؟ يعني زولت التمر واللوز ولا شي حاجة، وفي نفس الوقت زولت ديك القهوة سريعة الذوبان. ما درت هذا ما درت هذا، درت ما بيناتهم. خديت الياغورت درت فيه معلقه مع مراش ديال صغيرة ديال القرفه. دابا مع الجو شوية بارد، وانا الصراحة كيعشقوا راجلي هذا وكيجي ناشف وما كيجيش حلو. ودرت معلقه ربع معلقه عفوا ديال الزنجبيل او السكينجبير poudre، كلشي موضح في الفيديو. كاس الا ربع ديال السكر، 3 البيضات بحرارة المطبخ، كاس الا ربع ديال الزيت نباتيه، رشه ديال الملحة وصافي. هذه انا الصراحة اللي هذا من الابتكار ديالي هذا الكيك. ما هو هذا ما هو هذا، وجا رائع الصراحة. جربته déjà، وهاد المرة فاش جيت نعاودو قلت غادي نشاركو معكم. جربوه على حسابي، كيجي غزال، غير جربوه. واللي جاه زوين تخليه لي في التعاليق، واللي ما جاهش زوين تخليها لي، مرحبا بكل شيء. وانا متاكدة كيطلع غزال غزال، كيجي احسن من ديال les pâtisseries الصراحة. من بعد خديت 3 ديال الكيسان ديال الدقيق او ال force، الدقيق الابيض 3 البنات باش تطلع لكم هي هذيك. خليت 8 كاس، كلشي موضح، انا ما كنقطعش الفيديو. خصني باش يبقى باش تطلع لكم الكيك هي هذيك. وكنأكد للمبتدئات. من بعد خديت 2 خمارات من فئة 7 غرام وصافي. خليت كاس، منين طربته جاني خلطته جاني مازال شوية خفيف، زدت ولكن خليت 8 معلقه، هذاك الشيء اللي باين في الفيديو، خليت معلقه صافي. من بعد زدت واحد القطرات ديال الخل كيخليها تجي مهويه. وتبعوا هاد المقادير راها تطلع لكم غزاله، كتجي ما كتجيش، كتجي في شكل، كتجي ناشفة وكتجي غزاله صافي. درت هذه كتبقى اختيارية، انا كنزيدها على سبه البنات واحد المعلقة ديال ال vermicelle وصافي. الفران في هاد الاثناء سخون 180 من الفوق ومن التحت، كنديرها في ال moule، اي moule اللي بغيتي. انا كتعجبني في الطويل غنديرها في الطويل. ومنين تدخليها الفران سخون من الفوق ومن التحت، خليها 180، خليه مشعول من الفوق ومن التحت. هذه كتبغي تفرع. هاد الطريقة انا كنديرها باش كتفرع. ملي كتخويها في ال moule طويل كديري بالطول ولا داير كدوري السكين وصافي، باش كيساعدها في ديك الحلة خصها تجي محلولة صافي. ما كتاخذش من 15 دقيقة حتى ل 20 دقيقة، خليه من الفوق ومن التحت. منين تدخلي السكين في وسط منها ويخرج ناشف، راه هي هذيك واجدة، كتحمر من الفوق ومن التحت في دقه واحدة. والصينيه تكون في الوسط طبيعة الحال. والفران ديال الغاز راكي عارفه، كل وحده عارفه فرانها، العافية مهيله صافي. ملي خرجت خليتها تبردت باش ما تشربش glacé، وكديري عليها glacé من الفوق وواحد رشه د القرفه لانها فيها القرفه. وها هو الفيديو موضح فيه كل شيء، كتجي رائعة. اما الريحة ما نقولكمش عليها البنات، قسما بالله الدار كلها الريحة د القرفه والسكينجبير كتجي رائعة. كويس اتاي ولا كويس القهوة علاش لا. هنا تعمدت نخلي بيت الكلاس باش نصوروا لكم، راه ما كيصبحش زعما شي حاجة. دابا كنجلسوا فيه كنديروا دوك النصيصات تغطاو بهم مع الليل. ما جمعتوش، خليته حتى طيبت الكيك وجمعت كلشي. هادي البنات عاد 9 الصباح. صافي جيت ضربت له جمعه دغيا دغيا لان عندي نقي ما كناكلو فيه ما والو. هذا غير كن partager معاكم. الصراحة ما كنتش كنزعم نشارك معاكم هادشي ديال الصلاة والقران وداكشي، ولكن سبحان الله كنقول ربما الا غير وحده تشجعات من هذا الفيديو، كنعرفها ولا ما كنعرفهاش، يعني مش بقات كتحفظ في القران تومون نص تومون جوج ايات، سجلات في دار القران، ندي غير الاجر والله العالي العظيم. زعما هادشي علاش تشجعت، غير الاجر والله العالي العظيم. وشي حاجة انا نعم بها الله عليا الحمد لله من العام اللي دازت لهذا العام. زعما دابا كنمشي لدار القران كنحفظ في الدار. هذاك partagé تو معكم مجزأ اللي بغات تاخذو باش انا داك هو اللي كندي معايا لدار القران. وهذيك ال carnet الصغيور بحال الاجوندا ديك فاش كنسجل القواعد، حيت كنقراو شوية د القواعد، وفي الدار وكذلك كنسجل شوية. وصافي من بعد درت بواحد الكاس داتاي من داك، انا ما نجلس نحفظ القران حتى كويس اتاي مع البرد، من داك اتاي اللي شاركت معكم الصحراء، شي حاجة top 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 غزال. اللي بغات زعما تسكرينيه وتاخذو راه شي حاجة رائعة. عرفتي اتاي كتحسي باتاي راكي كتشربي اتاي ماشي غير دوز دوز. وهذا وكذلك هذا القران، هذا المصحف كامل هذا. شنو البنات علاش قصدت هذا الشيء؟ والله العلي العظيم غير تشجعونا هذا العام تبارك الله، زدت حتى ديك الصلاة ديال النوافل ولله الحمد، الله يقدرني ويقدركم. ونتمنى ما تنسونيش من تعليق، لهلا يخطيكم، وخليوا لي واحد like، لهلا يخطيكم. شكرا بزاف، خليتكم على خير.